زي ما قلت لحضراتكم النماذج المشرفة في كل مكان، والمصريين يحصدون المراكز الأولى في الثانوية العامة وخاصة في الدول العربية. من الأردن معانا الأول ثانوية عامة الطالب محمد وجيه إسماعيل من الأردن، معانا والده السيد وجيه. أهلا بحضرتك معانا. الله يسلمك. الله يسلمك أستاذ وجيه، ازيك عامل إيه؟ والله الحمد لله في نعمة. ألف مبروك لمحمد. الله يبارك فيك ويطول لنا في عمرك وعمر الاستاذ كلنا والله مبروك عليك واسره البرنامج كلها، وتحيا مصر وربنا يطول لنا في عمر سياده الرئيس. كنت تتوقع محمد يطلع الاول يا استاذ وجيه؟ والله محمد انا مش كنت متوقع، بس انا يعني من سنه الدراسه وهو مجتهد يعني. ما شاء الله عليه ما شاء الله. هو والبركه في الله والبركه في الله وفي امه. هنكلمها. لان امه مدرسه. والدته موجوده جنبك مش كده؟ والدته موجوده جنبي. طيب اديهاني. طيب خد دي صور افراد الاسره يا جماعه وانتم بتسمعوا المداخله. الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازي حضرتك يا استاذه؟ الحمد لله تمام. شو اخباركم انتم؟ الف مبروك. الله يبارك فيك. انت حضرتك مصريه ولا اردنيه؟ لا انا والله اردنيه. لا تمام. احنا والاردن يعني بيننا علاقات مصاهره ونسب وما شاء الله، يعني علاقات تاريخيه طبعا يا استاذه. طبعا احنا بلد واحده، يعني ما في فرق بين الاردن ولا بين مصر، احنا كلنا يعني بلد عربيه واحده. يعني لو ما انا يعني ما في يعني علاقات بتجمع بعض، كان انا يعني لا انا تعرفت على ابو اسماعيل ولا تزوجته ولا شفت اولادي اللي طبعا شرفوني في الاردن ورفعوا راس بلدهم في مصر وجابوا المعدلات هاي. يعني ابني الكبير قبل فتره كمان نجح وجاب 87 ما شاء الله، وبدرس على حساب السفاره المصريه. ما شاء الله. وابني الثاني الحمد لله جاب معدل عالي والحمد لله انا مبسوطه. تمام. واحنا والله كمان مبسوطين. انت كنت تتوقعي ان محمد ممكن تتوقعي ان محمد يكون من الناس الاوائل؟ كنت تتوقعي حضرتك؟ لانه من الصف الاول الابتدائي وهو من دائما كان يطلع الاول على صفه. تمام ما شاء يعني الله. انا كنت اتابعهم وكانوا يعني بيدرسوا، وابني اجتهد وتعب على حاله فتره السنه التوجيهي والحمد لله. وكان يعني هو متوقع يجيب معدل كمان اعلى من هيك، بس الحمد لله على كل شيء. الحمد لله. لا جميل وكويس وزي الفل الحمد لله. طيب انت عرفت الخبر ازاي بقى؟ يعني مين اتصل بيكي؟ مين اول واحد جاب لك البشاره الحلوه دي؟ مدرسته. ليه حضرتك؟ المدرسه اللي هو فيها. المدرسه اللي بتبلغ اتصلت بيكي مش كده؟ طيب تمام ما شاء الله. تمام، ربنا يوفقه ان شاء الله. هو اكبر اولادك ولا في اكبر منه؟ لا في عندي الكبير اسماعيل وهو الثاني الصغير، وعندي بنت ثلاثه هم اللي موجودين على الصوره. الموجودين في الصوره معايا دلوقتي. تمام. ربنا يخليهولك والف الف مبروك، ويا رب يبقى دايما مصدر سعادتك ومصدر فخرك يا رب ان شاء الله. الله يبارك فيكم. بشكركم على انكم بتهتموا في ابنائكم في الاردن، وانا مبسوطه كثير انك يعني بكفي انه يعني طلع على التلفزيون المصري، يعني هذا شيء بيشرفني. يا رب يخليكي. انه طلع وبلده كلها يعني عرفت فيه وفرحت فيه اكيد يعني. تمام. طيب قبل ما اسمع محمد، احنا عندنا في مصر لما يبقى فيه خبر حلو زي كده الناس بتزغرط. بتعرفوا في الاردن برضو انكم تزغرطوا ولا لا؟ والله زغرتنا له بس انا والله ما بعرف. ما بتعرفيش؟ بس خالته يعني زغرطت له لما يعني كذا، بس انا والله ما بعرف. لا خلاص تمام. المهم ان الزغروطه واحده في مصر والاردن. اكيد. طيب أكيد. تمام. اديني محمد بقى. يلا سبق. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا محمد؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ اخبارك؟ الف مبروك يا حبيبي. الله يبارك فيك يا عم. يعني شرفت يعني الجاليه المصريه اللي موجوده عندك واصحابك والاردن، وما شاء الله عليك. يعني حاجه جميله وكويسه ومشرفه يا محمد ان شاء الله. والله انا لي الشرف اني طلعت وتكلمت معاكم. ده شرف كبير لي اني ابين في التلفزيون المصري. يا رب يخليك. ومحمد ناوي تدخل ايه يا حبيبي؟ ناوي ان شاء الله حقوق. كلية حقوق. جميل، حلو قوي. ربنا يوفقك يا حبيبي ان شاء الله. ومين اول واحد قال لك الخبر؟ بابا ولا ماما ولا حد من اخواتك؟ اخويا. اخوك الكبير. اخويا الكبير. عندنا في مصر يقول له اللي يجيب الخبر يحلوا له بقه.
انت بقى يعني جبت له هديه ولا حاجه حلوه كده ولا لا؟ جبت له طبعا أنا اكيد كبير. لازم. وكمان بابا وماما لازم يعني يجيبوا لك حاجه حلوه بقى يعني بالمناسبه الجميله دي، مش كده ولا ايه؟ ده انا عملت حفلتين مش حفله. عملت حفلتين. تمام تمام حفلتين. تمام يا محمد حبيبي، ربنا يوفقك يا رب. تسلم يا عم. كنت عايز اسال، بتتفرج على الطير المسافر يا محمد؟ شو؟ بتتفرج على برنامجنا، برنامج الطير المسافر؟ اكيد ده شرف. حبيبي حبيبي محمد، مبروك يا حبيبي الله يبارك. وربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. ويعني انت نموذج مشرف لمصر والمصريين، وكفايه ان الجاليه المصريه في الاردن مبسوطه قوي بيك، فربنا يوفقك يا والله. حبيبي ان شاء الله. والله تسلم. شكرا شكرا حبيبي، شكرا.